الحمد لله الواحد القهار الجبار. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وبشر النبي صلى الله عليه وسلم بظل عرش الرحمن يوم لا ظل إلا ظله، فقال: شاب نشأ في عبادة الله تعالى. وقال الشاعر العربي: إذا القوم قالوا من فتى قلت أنني أنيت فلم أكسل ولم أتبلد، ولست بحلال التلاء مخافة، ولكن متى يسترفد الكون أرفدي. يا زملائي في الجامعة، موضوعي المحدد: من يصون الشبان عن الفتنة العمياء. يا أصدقائي، هذا معلوم لديكم أن الشاب محبوب لدى الله عز وجل، محبوب لدى رسوله الأكرم، محبوب لدى العلماء والمحققين، محبوب لدى المجتمع البشري، محبوب لدى فلان وفلان وفلان، محبوب لدى كل من يعرف حقيقته وأهميته وشجاعته وبسالته. أحبائي، لماذا هذه المحبوبية؟ لماذا هذا المقام الأبجل الأفضل؟ نعم، إن الشبان ومن نهج منهجهم هم الذين يغيرون مجرى التاريخ، هم الذين يخرجون من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن زيغ الدنيا إلى ساعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. هم الذين يثبتون ثبات الجبال الراسيات أمام كل جور وظلم، أمام كل فساد وخراب، أمام كل شر وبغي. إنهم يثبتون فلا يتزلزلون، إنهم يثبتون فلا يتذبذبون ولا يتقلقلون، إنهم يثبتون فلا يتأخرون. هؤلاء الشبان المحمديون الذين ينتمبون، الذين يتحمسون فيقولون بلسان حالهم: سواي يهاب الموت أو يرهب الردى، وغيري يهوى أن يعيش مخلدا، ولكني لا أرهب الدهر إن ستى، ولا أهذر الموت الزؤام إذا عدا. ولو مد نحوي حادث الدهر كفه، لحدثت نفسي أن أمد له يدا. توقد عزمي يترك الماء جمرة، وحيلة هلمي تترك السيف مبردا. وإنك عبدي يا زمان وإنني على الرغم من أن أرى لك سيدا، وما أنا راز أنني واتئ الثرى، ولي همة لا ترتزي الأفق مقعدا. يا إخواني في الدين، الشبان هم الذين يواجهون كل خطر، هم الذين يدافعون كل مكروه، هم الذين يقابلون فراعنة الوقت، هم الذين يقارنون جبابرة الزمن، هم الذين يسارعون الأكاسرة والكياسرة والطواغيت، هم الذين يؤدون دورا فعالا في إسعاد البشرية، دورا جبارا في إنقاذ الإنسانية، دورا مثاليا في إقلاع الأباطيل، دورا قياديا في كل مجال من مجالات الحياة. يا أصدقائي، من هو الذي لا يعلم أن أصحاب الكهف إنهم كانوا فتية وشبانا؟ أن عبد الله بن عباس كان شابا، علي بن أبي طالب كان شابا، عمر بن عبد العزيز كان شابا، فاتح الهند محمد بن قاسم كان شابا. إنهم ومن سلك مسلكهم أرخوا تاريخا مجيدا عجيبا غريبا. والله ألف مرات، والله إنهم سارة الكون وأمال الأمة، وحق لهم أن يقولوا: سيذكرني قومي إذا جد جدهم، سيذكرني قومي إذا جد جدهم، وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر، ونحن أناس لا توسط بيننا، ونحن أناس لا توسط بيننا، لنا الصدر دون العالمين أو القمر. أعز بني الدنيا وأعلى ذوي الأولى، أعز بني الدنيا وأعلى ذوي الأولى، وأكرم من فوق التراب ولا فخر. لكن يا أسفا ويا حسرة ويا قلقا
على شبان العصر الراهن وشبان الجيل الجديد الذين نسوا تاريخهم المجيد، الذين نسوا أسلافهم الغر الميامين، الذين نسوا هدفهم الأصيل، الذين نسوا كل ما لديهم من الكرامة والشرافة، كل ما لديهم من العزة والرفقة، كل ما لديهم من المغامرة والمخاطرة، كل ما لديهم من الهمة العالية والتسامي إلى العلا والمكارم. إنهم نسوا أنفسهم وفتوتهم الغالية، فاستحوذ عليهم الشيطان وذهب بهم كل مذهب من الفساد والهلاك، كل مذهب من الشيطنة المخبثة، كل مذهب من الفحشاء والمنكر، كل مذهب من الانهيار الخلقي والاضطراب النفساني. فجاء الجوال وهو أخو الدجال، إنه جعلهم لقمة سائغة، جعلهم فريسة لذيذة، إنه غلب عليهم غلبة تامة وأخذهم كل ما أخذ، فجعلهم مجنونا أحمق خبيثا أفسد غليظا أنتن عاسيا باغيا طاغيا مجرما، جعلهم أعمى أصم وأبكما، فحقق ما أجاز له الله عز وجل. قال أنذرني إلى يوم يبعثون، قال إنك من المنذرين. يا أحبائي ويا زملائي، من يصون هؤلاء الشبان؟ من يصون هؤلاء الشبان الذين وقعوا في الفتنة العمياء وضلوا عن سواء السبيل، واستحوذ عليهم الجوال الدجال؟ لا يمكن لهم الخلاص، لا يمكن لهم الفلاح، ولا يمكن لهم النجاة إلا أن يزكوا أنفسهم عن الخبائث والرذائل، أن يطهروا بواطنهم من كل الأدناس والأرجاس، أن يزينوا نفوسهم بالحسنات الدائمات، وأن يتحمسوا للدين الحنيف الذي خلقه اللطيف الخبير. فلا بد أن يكون شاب العصر الهازر نموذجا أمثل، وأن يكون خلفا صالحا للإسلاف الغيورين. وفي الختام أخاطبكم يا أيها الشبان وبهذا الشعر أوادئكم: ما أبك من السابقين إلى الأولى تأخر أقوام وأنت مقدم، وما لك لا تلقى بمهجتك القناة وأنت من القوم الذين هم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.